يا عابد الحرمين لو أبصرتنا. اتق الله يا أخي العزيز ولا تضيع الأوقات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي؟ أنا بخير والحمد لله، وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال. بشرني، متى تستيقظ يا أخي؟ أستيقظ في 5 فجرا، وأنت؟ أستيقظ في 7 صباحا. لم يا أخي؟ ألا تصلي الفجر؟ نعم، تفوتني صلاة الفجر كلها. الليالي طويلة، استيقظ مبكرا وصلي الفجر مع الجماعة. كلامك صحيح، ولكني أنام متأخرا في 1 ليلا. لم ترقد متأخرا؟ ألعب بالجوال وأشاهد في بعض الأشياء. اتق الله يا أخي العزيز ولا تضيع الأوقات. إن شاء الله أنام مبكرا وأصلي الفجر مع الجماعة. وفقك الله لما نويت. إلى اللقاء. إلى اللقاء وفي أمان الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صبيحتي تتعب ريح العبير.